يوصلك واحد ال message. نتوما تعرفوا بلي تنبغيك، تنحماق عليك، واول نظره شفتك فيها، في اول مرة شفتك عجبتيني. كنتمنى تصاحبي معايا، واخا ما بغيتيش انا حاسس بك وتنبغيك، وتنبغيك بالصراحه ومن قلبي، مش تنتفلى عليك ولا شي حاجه. كما تعرفي اي حاجة طلبتها تنعطيها لك، ما عمرني رفضت شي حاجه. واخا تسبي داك السبان وداك الشيء هانيه، الا جيت من عندك هانيه، ما كاين حتى شي مشكل، ولكن ما تحسي بيا كما تنحس بك انايا. وتنتمنى كما تعرفي نبيل واسامة وداك الشيء كاع، هذاك الشيء داك ال dossier عارفه. انا نقول لك تشوف شي واحد تيهضر معاك ولا شي حاجة تبقى فيها الحال، بحال نوريا كوتشي، شحال من واحد تحملهمش يهضروا معاك ولا يخيسوك كاع، تبقى تضحك مع هذا ومع هذا، تيجي يحسد عليها. وعرفتي علاش؟ بلا ما نقول لك. واول بنت بغيتها هي نجي، ما عمرني بغيت شي وحده في المدرسة من غير كنتي. عرفتي تشوات في المدرسة على قبلك، اي حاجة درتها على قبلك. كنتمنى يوصلك هذا ال message. تعرفي السير نبيل اللي بعيد واخا كان صعب معاك، و محسن اللي كان تيفلورتي معاك هانيه، واخا شكون داك النهار بقى فيا الحال وتنبكي على الهضرة داكشي، كنتي تنبكي ليل ونهار وتنحلم بك كاع. واحد النهار حصلني الوالدة تهضر معاك في التليفون وقالوا لي التليفون شحال من حاجة على قبلك، ولكن قلت هانيه من على قبل الحب ديالي هانيه. كما تعرفوا الى بين اللي بغيت نشكر على هادشي اللي دار معايا هو اسامة وشحال من واحد، وشكرا لكم اصحابي.